ما شتوش منى الامام طلعت مع كمال البارح ولا لو البارح؟ البارح وقيلتها منى الامام طلعت مع كمال البارح ولا لو البارح؟ هيا حتى قالها تاكليه ملوي ولا تضربيه ملهي، مش هكي قال لها. هيا ولات memes. لا لا لا، الواحد يعرف يطلع مع من يطلع في التيك توك، ماشي لهذه الدرجة. لا لا، الناس تحوس غير على كيسموه هذاك الترند تاع تيك توك، كيسموه نسيت هذاك الترند في التيك توك كيسموه explore. ال explore كاع راهم باغيين يطلعوا ال explore، اللي رخص فيه هذا واللي طيح لهذا واللي غطس في الماء في هذا. اختي انا شداني. شداني يا اختي، شداني.